عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم الصيام. اللهم تقبل منا صيامنا وأتم علينا شهرنا. تقبله منا يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، يقول الله عز وجل: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: بشر المشتائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. اللهم أتمم علينا نورا. أيها الأحبة الكرام، المساجد هي بيوت الله، والله تبارك وتعالى يقول في الحديث الكريم القدسي: إن المساجد بيوتي وزوارها عماري، وعماري هم زواري، وعلى المزور أن يكرم الزائر بما هو أهله. وربنا تعالى هو أهل التقوى وأهل المغفرة، هو الذي يكرمنا لأننا نحن في بيوت الله تعالى. وطالما كانت المساجد في مشارق الأرض ومغاربها يلتف حولها المسلمون يتعبدون الله تبارك وتعالى ويتقربون إليه بشتى الطاعات والعبادات. وأنت انظر إلى المساجد، خاصة المساجد الحديثة التي تبنى على طراز معقول ومقبول، ترى فيها الخدمات والمساعدات والصلوات والتجارات والأعمال الصالحة، وخاصة يبنون حول المساجد بعض المحلات والدكاكين التي تكون وقفا للمسجد، وهذا دعم ومساعدة حتى يستمر بيت الله عز وجل في أداء رسالته الدعوية. هنيئا لمن يساهم في بناء المساجد ورعايتها واهتمامها ونظافتها وعمارتها والدعوة فيها والاهتمام والسعي لرفعة هذه المساجد حتى ترتفع فيها كلمة الله أكبر الله أكبر. وأنا لا أخفيكم سرا، أكرمنا الله عز وجل، وجلكم يعرف لأن في كل سنة أتكلم عن هذا الموضوع. أكرمنا الله تعالى فأنشأنا 3 مساجد. أنشأنا مسجدا في مجمع الكنائس على المصيطبة، حوله 4 كنائس. وأنشأنا مسجدا في أول شارع زريق. المسجد الذي في المصيطبة اسمه مسجد دار الحديث، تيمنا بدار الحديث الأشرفية التي أسسها الإمام النووي في بلاد الشام، فرج الله عن أهل الشام. والمسجد الثاني بنيناه وأسميناه مسجد الشيخين، شيخنا الشيخ محمود الرنكوسي وشيخنا الشيخ مختار العلايلي رحمه الله. وبنينا مسجدا في البقاع اسمه مسجد وقف مدرسة دار الحديث. وأذكر لكم نبذة بسيطة. عندما بدأنا في مسجد دار الحديث في المصيطبة، وهو مسجد مجمع الكنائس في منطقة مجمع الكنائس، المسجد المكان هو مؤلف من طابقين، كان خرابا يبابا يحتاج إلى $75,000 لترميمه. اشتريناه بما يزيد عن $150,000. أنا ما دفعت قرشا من جيبي، بل منكم، من المسلمين، من الصالحين، من المتقين، من المتبرعين. رجل جزاه الله خيرا، أقول اسمه الحاج مختار الفرة، اتصل في مرة على التليفون وأنا في المكتب، قبلا دفع 2000 عنه، 2000 عن بنته، 2000 عن زوجته، ثم بعد ذلك اتصل في وقال لي: جاي لعندك
هيي لي وصل $1000. أتاني إلى المكتب يعكز على عصا، هو توفي رحمه الله، من أجل هذا ذكرت لكم اسمه. أتاني بالكوريدور، مكتبي طويل هيك، أنظر إلى من يأتي يعكز على عصا ويتكئ عليها إلى أن جلس على مكتبي. السلام عليكم. وعليكم السلام حج مختار. حج معنا هو مرتين. بارك الله فيك. هاي الوصل وضع علي شيكا على الطاولة، ظننته $1000. أنا عم بكتب، اللي طلع بالشيك نظر فإذا هو $50,000. جزاه الله خيرا. وعندما توفي ذكرت كلمة في ملأ المعزين، منزله كبير، والسجادة التي في آخر المسجد هنا هي من بيته، هذه السجادة الكبيرة هو أحضرها من الصين، هي من منزله. فألقيت كلمة بالحاضرين، وأولاده وبنته موجودة وزوجته موجودة. عندما ذكرت لهم هذه الحادثة بكوا، قالوا والله لم يخبرنا بهذه الصدقة التي تبرع بها لوجه الله تعالى. هي صدقة السر. صدقة السر تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. وأنا حديثي طويل عن المساجد. تعلمون أن النبي عليه الصلاة والسلام قال من جملة السبعة الذين يظلهم الله تحت ظله ورجل قلبه معلق في المساجد. لذلك أقول لكم خبرا وبشارة. الخبر، أتتني هذه الرسالة من غانا، من قرية اسمها يبل، في هذا البيت المتواضع الصغير. قال هذا مسجد. هذه القرية يبل قبل 10 سنوات فيها 180,000 نسمة، كلهم يعبدون الأوثان والأصنام. فاشتغل فيها وعمل فيها الدعاة، وعلى رأسهم الرجل الصالح اسمه أبو بكر محمد نباري، أنا أتصل به دائما. عمل هو وإخوانه في هذه القرية مدة 10 سنوات. الآن ولله الحمد 85% من أهل هذه البلدة هم من المسلمون يوحدون الله تعالى. هذه نعمة، لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من الدنيا وما فيها. فأرسلوا لي هذه الرسالة، يقولون أنهم يريدون أن يبنوا على هذا البيت الصغير من قش، بيت صغير، يريدون أن يبنوا مسجدا، وكلفة المسجد $12,626.20 يقدروا يبنوا مسجد. وأنا يعني مع إخواني لكم هنا في المسجد وبعض الأخوة الكرام بنينا هناك مسجدين بواسطة دكتور جمال عمر، وهو الآن أكرمه الله عز وجل برسالة الدكتوراه من كلية الشريعة، وأنا حضرت رسالة مناقشة هذه الدكتوراه. بنينا هناك مسجدين. المسجد الأول من امرأة توفي عنها زوجها وبنت هذا المسجد عن روح زوجها. والمسجد الثاني أقول لكم هذه المفاجأة، وربما زوجها للمرأة هنا يسمعني. جلس هذا الرجل هو وزوجته. الله يا مرة، الله تعالى أكرمنا وأعطانا الحمد لله، وأنت مهرك إلك مهر مني $25,000. تفضلي، هي $25,000 مهرك، لأنه المهر دائم بذمتك لزوجتك. ما تقول والله مثل ما بقولوا بعض الناس حبر على ورق، لا، هذا المهر أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان. فالمهر هو دين بذمتنا لزوجتنا مهما طال الزمن. ولذلك إذا توفي الرجل أول ما تعطى المرأة مهرها من ميراثه، لأنه دين في ذمته. لذلك الله يا مرة خذي مهرك $25,000. سبحان الله، كان إجاني رسالة مثل هذه الرسالة. حدث هذا الرجل قال لزوجته، قالت له خذ $25,000 وابني فيهم مسجد في غانا. وبالفعل بني هذا المسجد
وارسلوا سي دي، دورته في الغرفه، وبعض الاخوه كان يجلس معي وراى كيف ان العمال من اول ضربه ضربوا فيها الارض الى ان قالوا في المسجد الله اكبر، فقد اتم الله تعالى هذا المسجد بفضل الله تعالى. وانتم بدكم يكرمكم ربنا، قلت لكم خبر وبشاره، هذا الخبر. اما البشاره، دخل اخ الان الى الغرفه وانا اقلب هذه الصفحات، قال لي شو هالصفحات؟ قلت له هيك القصه. نظر، قال لي قد ايه كلفت الجامع؟ قلت له 12650 دولار و20 سنت. قال لي هذا المسجد سأبنيه أنا عن روح والدي. قولوا جزاه الله خيرا. قلت له بس أنا يعني أخذت هذه الرسالة حتى أحث إخواني على التبرع والمساعدة. قال معلش نجعلهم مسجدين، نجعلهم مسجدين. فإذا أحب أحدكم بدك تبني جامع، أهلا وسهلا، بدك تبني جامع، هنيئا لك. فنحن على استعداد أن نتعاون إن شاء الله كل يوم، نجمع ما تيسر ونضيف هذا المبلغ إن شاء الله على هذا المبلغ، عسى أن يوسعوا. طبعا هذا عم نحكي فيه بنا، بدهم يفرشوا الجامع سجاد، بدهم مراوح، بدهم كيفات. بتعرفوا هناك البلاد فيها حرارة شديدة، لذلك إن شاء الله يعني أنا أحسكم بارك الله فيكم، ولو كل واحد منكم دفع كل يوم 1000 ليرة، ما بتعطيها لابنك 1000 ليرة كل يوم، أو لأخوك أو لجارك أو لصديقك 1000 ليرة. هلا حبيت تدفع أكثر، معك من 1000 ليرة لل100,000 دولار. بتحب تدفعهم جزاك الله خيرا. يعني أنا أتكلم هذا الكلام إنه لو كل واحد منا دفع 1000 ليرة كل يوم يتحصل هذا المبلغ، وإن شاء الله بنهاية رمضان أخونا هذا الدكتور جمال عمر السيفر ب 22 رمضان نغادر هذه البلاد. أخونا الشيخ خالد بيعرفه، للدكتور عمر الله أخذ دكتوراه، إن شاء الله نعطيه هذا المبلغ. والجماعة مؤتمنون، يبعثوا لنا صور، يبعثوا لنا فواتير مثل ما بعثوا لنا هذه الخلاصة. وأنا إن شاء الله إذا أعطانا الله عمرا يعني أريكم هذه الوثائق وهذه الصور إن شاء الله. فساعدوهم ساعدكم الله. نسأل الله تعالى أن يجعلنا وإياكم من عمار المساجد. قولوا آمين، اللهم آمين. وقولوا جزاها الله خيرا هذه المرأة التي تبرعت بمهرها وبنت مسجدا في هذا المكان الطيب. نسأل الله أن يتقبل منا ومنكم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.